اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا شهر رمضان. اللهم بلغنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا. اللهم أهله علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والفوز بالجنة والنجاة من النار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.